السلام عليكم خوتي وخواتاتي، توحشناكم وجبنا لكم جديد عاود ان شاء الله. اليوم غنعدل لكم ان شاء الله واحد الخاصة ديال ما شاء الله. كما تشوفوا خليكم معنا خوتي، تنشكركم على الدعم ديالكم، الكومنتيرات ديالكم واللايك ديالكم، شكرا لكم بزاف. وزيدوا دعمونا خوتي، زيدوا دعمونا بلي لايك شي كومنتيرات، وديما نجيبكم بالجديد ان شاء الله. شكرا لكم، ما نطولوش عليكم، خليكم معنا حتى نهاية الفيديو. الى عجبكم هادشي هذا نزيدو نخترعوا لكم شي حاجه زايده على هادشي هذا. ودابا نعدل لكم بلوكات يزولي حاضر خوتي، دينا لكم ان شاء الله. دابا هذا الحوض ديال الدجاج عدلناه باش يبش. هادي ديال الخاصة كانت عندنا مخسرة اصلا، بغيت نختار زعما شي حاجة اللي نبدلها الستيل. هذا موتور تيدور الماء ديال الخاصة، موتور تيدور الماء ديال الخاصة. وهذا اللي تيبدل الماء خوتي. وعندنا هادو قومة، هادي القومة اللي تتنفس الماء، تعطي ديك بحال بواق. هنا يا خوتي عندنا ديك الحجر اللي تيجي في وسط الماء ديال الحوت كما تشوفوا معنا هانتوما خوتي. وهنايا عندنا هذا جدران، المهم مخلطين هنايا. ايوا على بركة الله. ودابا غادي نبداو لكم اخوتي. وعندنا هذه الكولا باش نعدلوها. دابا غادي نشبروا هذه الخاصة، ندوروا الجوج ديالنا، غنشبروا هذه بالماء، وغادي نعملوا لها كولا خوتي. كولا نعملها تسخن في الضو باش نعملوا لها كولا في الجنب باش تلصق، باش ما تبقاش. نعملوا لها بعدا موتور اللي يطلع الماء منها الخاصة باش ما تيبقى له والو ان شاء الله. السلوكه ديال الضد غلفتهم باش ما يبقى لهم والو. دابا نعملوا كولا هانتوما كما تشوفوا هانتوما. وتا بديت وجبرت تلوغرية سدو على حساب ديك القومة، ديك الطريف اللي باقي لي تنشوف على الله وعسى يكفيني. هانتوما كما شفتوا اخوتي، هانتوما كما تشوفوا. تنقسموا معكم اليوميات ديالنا، وسمحوا لنا لا تنتعطلوا عليكم بزاف، تنتعطلوا عليكم. دابا من الفوق ان شاء الله ما كاين جديد. هانتوما كما شفتوا عملنا كل اخوتي. دابا غادي نلصقوها مع ديك الدجاج ان شاء الله. هانتوما هنايا باش ما تجيش ميله، باش الماء ما بقاش يهود ليه هيدا على الجناب ديال الدجاج. هانتوما كما تشوفوا. دابا نشاورها باش تزير، باقي ما شبرتش الموطا ديالها. دابا هاهي دابا نعملها واحد الكولا هنايا مع الدجاجه باش تفيكسها مره، باش ما تبقاش هيدا مره خوتي. احنا تنشوفوا. خليكم معنا حتى نهاية الفيديو اخوتي. نتمنى يعجبكم هاد التفكير هذا اللي رجعت نفكر فيه ان شاء الله. باقي عندنا بزاف خصكم تدعمونا وصافي. الا دعمتونا اخوتي وبلي لايك وبارطاجيو مع الاصحاب ديالكم مع العائله ديالكم، ديما الجديد ان شاء الله. بعد ما لصقت اخوتي هانتوما دابا غادي نعملو لها عاود الكولا هذيك من الحاشيه ديال الضوء باش ما يبقاش يتأذى مع الماء. هانتوما اخوتي هي لصقات زعزعي ما هزا منها شي حاجه 5. ودابا نشبرو ديك القومه اخوتي، نزيرو الموتور. دابا نشبرو القومه هي هاد القومه تجي بديك الموتور صفار، شتي تجي باش تعطي ديك بحال اكسجين تيطلع من فوق، تيطلع بحال البويقات بحال العينين.
هانتوما خوتي كما تشوفوا، خليكم معنا. هانتوما خوتي تتمنى يعجبكم هادشي هذا خوتي. هانتوما احنا عملنا واحد شويه داك الكولا لداخل باش الشبر باش متبقاش يتفلت مع الماء، تقدر تطلع فاش تشعل تبقى داك الهواء ديالها تيطلع. هو دابا لصقوا اخرى. دابا غنعملو القومه الثانيه، حيت هما اصلا كاين اللي فيهم جوج ديال التنفس وكاين اللي فيها وحده. حنا نشوفو دابا، خليكم معنا خوتي. نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخر اخوتي، نتمنى ما تقنطوش. الا عجبكم هذا الفيديو اخوتي دعمونا بلي لايك وبارطاجيو. انتم اخوتي كما تشوفوا احنا عملنا له عاود حتى هو نفس السيستيم، كولا عاود ولصقوه في الجاج. انا بغيت نعمل هذا ديال جوج باش يبدا يطلع لي جوج ديال الهواء. هانتوما اخوتي كما تشوفوا هانتوما بعد ما لصق هانتوما باش متيبقاش يطلع ولا يهود. صافي دابا انا نعمل هاد الكولا ديالنا انتهت. دابا نجي نقلبو الشي كيما تشوفوا اخوتي. دابا نقلبو عندنا هذيك ونلصقو الموتور تما عاوتاني نفس العمليه، نعملو له الكولا ونجبروها بالسكوتش باش يلبس. وديك الساعه نديرو السكوتش ديالنا الكوبه ديالنا. وانا تنقول نتمنى ما تسالاليش يديك الكولا، شتي انا مع الصبع ديالي باش ما بقاتش كلشي يسد اخوتي. هانتوما اخوتي كما تشوفوا احنا دابا تلصقوا القومه عاود فيه القومه في اللي جايه من الحوض ديك الصفرة في الموتور. وهانتوما خليكم معنا اخوتي ما تزابيوش، تتسناو عتي بشويش. هانتوما اخوتي كما تشوفوا نزيدو واحد شويه د الكولا، باش تشبر مزيان اخوتي. هانتوما تشوفوا اخوتي كما هانتوما هي مزيانه. دابا سمعت شفتو كما دات شويه د الوقت. هي بعد ما لصقات اخوتي دابا نجيبو هنايا واحد الطرف بحال السينتا باش الماء يبدا يهود ديريكت عند الحوض هنايا. هانتوما اخوتي نتمنى يعجبكم هادشي هذا اخوتي، ودعمونا بلي لايك اخوتي وبارطاجيو. ولا عجبتكم الفكره كتبوا لنا في الكومونتيرات اخوتي. هانتوما كما تشوفوا ودابا غادي نعملو الحجيرات ديالنا. هانتوما دابا نعملو الحجيرات ديالنا كما تشوفوا. هانتوما اخوتي الحجيرات ديالنا هما عدد البحر كاين اللي تيتباع. وكما تشوفوا بعد ما ننتهيو من الحجر نخويو الماء ديالنا ان شاء الله. هانتوما اخوتي نزلو دابا هاد التويشيات هنايا، هاد الضفادع لما نجيبو واحد 3 الحوتات ان شاء الله، لحقاش كان الحوت عندهم وماتوا لهم. شوف فكرة كي طاحت وحدة كانوا يشريناها شي 500 درهم ديك الساعة. نصورها ونوريها لكم اخوتي عاود حتى هي. وهنا تنزوقو الديكور ديالنا. وهنا باش نعملو الماء ديالنا اخوتي.
هانتوما احنا نزيدو لها الماء، نبقاو نعمرو في الماء خوتي تتعمر حتى الاخير. وهانتوما بعد ما عمرت اخوتي نزيدو لها واحد شويش باقي خصنا باش يوصل لديك الموتور، باش يوصل لديك الموتور. نتمنى يعجبكم اخوتي هادشي هذا، وشكرا لكم بزاف على التشجيع ديالكم. ودابا غادي نجلسو كما تشوفوا الماء ديالنا، ودابا غادي نجلسو اخوتي وغادي نديماري ونشوفوا هادشي فين وصل. او لا لا او شوفوا اخوتي، شوفوا اخوتي، شوفوا هي هذه ديال الخصا، هي اللي قلت لكم تيطلع بحال البويقات. انا نركب البريز الماء تيدور اخوتي. شوفوا كي جاكم داكشي، وكتبوا لنا في كومونتيرات اخوتي ويلا عجبكم هادشي. عندي بزاف د الفكرات في هذا الراس هذا. دابا تنهنتو واش الماء ما تيقطرش، واش الماء بزاف د الحاجات. وخليكم معنا، وها الخصه ديالنا واجده. وشكرا لكم اخوتي. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. عصام أبو جنات.